بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة معانا عطل إضاءة 16/16. طبعا الجهاز ده جاي من محل غير له شاشة، الجهاز مش شغال إضاءة. حبينا نعمل مع بعض عشان نشوف الخطوات اللي بنعملها، لأن الأجهزة دي مشكلة الإضاءة ظهرت فيها بشكل واضح. نجيب أول حاجة بجيب الأفوميتر. أهم حاجة عندي أنا بقيس مسارات الشاشة. المسارات دي قبل ما ببدأ في تغيير دايرة الإضاءة بقيس المسارات بتاعة الشاشة نفسها. طبعا احنا عارفين ان المسار الثاني والثالث هم المختصين بالإضاءة في الأجهزة عامة، اللي هي نفس البوردة دي 16/16 C1 C2، الأجهزة كلها اللي شبه دي. يعني قبل ما ببدأ في تغيير دايرة الإضاءة لا بقيس المسارات. يمكن المسار هو اللي هيعوض لي بكم اغير الدايرة، ممكن الدايرة اللي اركبها تطلع مش شغالة كده، اخش في مجالات اكتر. هنقيس المسارات بتاعتي. طبعا احنا عارفين المسار التاني واصل هنا. طبعا صور المسارات بتاعت الاضاءة كتيرة، تقدر تجيبها من اي حتة دلوقتي. بقيس المسار على وضع البزر، بقف هنا بقيس على المسار التاني، ودايما بعمل حاجة واقيس. يعني انا اهو بقيس على وضع البزر، بقف على اي ارض على الطرف الاحمر، والطرف الموجب السالب الممانعة انا بقيس حاليا ممانعة. الطرف الاحمر بيبقى على الارض، الطرف الاسود بقيس بيه. يعني اهو دي الرجل الاولى، تمام. هذا الرجل الثانية، الرجل التانية مدينيش قراية، يبقى كده هنا المسار مقطوع. يبقى كده انا مش مستاهل الاول اوصل المسار قبل ما اغير دايرة الاضاءة. طيب المسار الثالث اديني طبعا ما لا نهاية. ادي الرابعة قراية بزر، يعني واصلة مع الارض، قراية زي ما انتوا شايفين اهو، واصل كده، واصل مديني قراية، يبقى المسار واصل. انا قبل ما اعمل اي حاجة معنى ان يديني بزر يعني الاتنين متشابهين، يعني واصل مع الارض، لان انا واقف بالطرف التاني على الارض. قراية يبقى المسار واصل كده، المسارات واصلة ما عدا المسار رقم 2 اهو مديني 1. نبص هنا مديني 1، يعني ما لا نهاية، يعني المسار مقطوع، يعني كأني موقفش على حاجة. يبقى كده اول الخطوات بتاعتي اللي انا هعملها اوصل المسار ده قبل ما العب في اي حاجة تاني. ماشي، هنشوف المسار ده واصل بيه. طبعا واصل الرجل رقم 2 واصلة بالنقطة دي، شيل الافوميتر، واصل بالنقطة دي المسار رقم 2. بحط الافو واتأكد ان هو فعلا مقطوع ولا لا. اهو واقف هنا اهو مجيبش حاجة. ماشي، انا يبقى كده المطلوب ان انا اعمل تعويض للرجل رقم 2 في الشاشة او في كونكتور الشاشة هنا عشان الاضاءة بتاعتي تشتغل. طبعا من هنا اهو، دي في ناس بتستصعب ان هي تعمل بريدج من هنا من النقط دي. ماشي، انت لو بصيت هتلاقي جزء هنا اهو واصل بالمكثف ده، خلاص انا اخد من المكثف. هي بحاول اشوف السهل ليه ومصعبش الامور. بجيب سلك البريدج بتاعي. طبعا يعني
نحاول واحنا بنعمل نقط اللحام تبقى فيها شياكة كده، بحيث تبقى متبانش ان هي. نحاول على قدر المستطاع ان احنا منبينش البريج اللي انا بعمله في البوردة. مش اعمل بريج اوصله من الشارع للشارع اهي. حط بلاكس هذا اهو. بنضف، اهم حاجة النظافة، بحيث ان شغلك يطلع من عندك سواء الجهاز اشتغل ما اشتغلش، بس تبقى البوردة نظيفة. هذا هو البريك بتاعي، مش باين اهو. انا لحمت من المكثف ده للرجل رقم 2. طبعا ببعد عن الجرس هنا اهو، بحاول على قد ما اقدر ان انا اهو للرجل رقم 2. اهي. طبعا الرجينة او الفلكس بيساعد كتير طبعا في اداء عملية اللحام. برضه الكوبري بتاعي ميبقاش باين اهو. نظف. انا لسه ما غيرتش اي حاجه في دايره الاضاءه. انا كل اللي بعمله مبدئيا ان انا اوصل تعويض او اعوض عن الكونكتور. قست الكونكتور لقيته مش شغال، بعوض عليه الاول قبل اي حاجه. وادي الكوبري الثاني هذا اهو، برضه يعني مش واضح. بقيس. انا القياس عندي اهم حاجه. طول ما انت شغال بالقياس صح، بحط برضه هقيس من منعه هذا اهو على اي ارض في البوردة، وبالطرف الثاني هقف على ايه؟ رجل رقم 2 اللي هي الخاصة بالاضاءة اهي. كده المسار واصل، كده يبقى انا الكوبري بتاعي واصل صح. نجرب. والجهاز اشتغل معايا كده اضاءة. دي كانت الاضاءة في 16/16 وما شابه. شكرا، السلام عليكم ورحمة الله.